الجملة المفيدة وأجزاء الجملة. الجملة المفيدة هي الجملة التامة التي تعطي معنى تاما. مثال: البستان جميل. إذا تأملنا الجملة نجد أنها أعطت معنى وهو اتصاف البستان بالجمال. يكثر النخيل في مصر. إذا تأملنا الجملة نجد أنها أعطت معنى وهو كثرة وجود النخيل في مصر. ركب إبراهيم على الحصان. إذا تأملنا الجملة نجد أنها أعطت معنى وهو ركوب إبراهيم الحصان. البستان. لا توجد جملة مفيدة. إذا تأملنا هذه الكلمة لم نفهم لها معنى يكفي للتخاطب. جميل. لا توجد جملة مفيدة. إذا تأملنا هذه الكلمة لم نفهم لها معنى يكفي للتخاطب. الكلمة وحدها لا تكفي في التخاطب. لا بد من كلمتين أو أكثر. أجزاء الجملة. عرفنا أن الجملة تتركب من أجزاء هي الكلمات. فما هي أنواع الكلمات؟ هل تتذكر يا بني الأمثلة السابقة؟ إذا بحثنا فيها سنجد أن البستان والنخيل ومصر وإبراهيم والحصان تسمى أسماء. إبراهيم اسم إنسان، والنخيل اسم نبات، والحصان اسم حيوان، البستان اسم جماد. يكثر وركب تسمى أفعالا. يكثر تدل على الحدوث في الزمن المضارع، وركب تدل على الحدوث في الزمن الماضي. في وعلى تسمى حروفا. الكلمة 3 أنواع: اسم وفعل وحرف. الاسم كل لفظ يسمى به إنسان أو حيوان أو نبات أو جماد أو أي شيء آخر. الفعل كل لفظ يدل على حصول عمل في زمن خاص. الحرف كل لفظ لا يظهر معناه كاملا إلا مع غيره.